عسلامة، جيسبر راكم كامل ملاح. اليوم ان شاء الله رانا رايحين نديرو كيك شوز دو سكري اللي هو معجون سفرجل، ماشي نتاع الطراف. انا رايحين نعملو تاع معجون التباسه. نديروه اونصومبل، نبداو نشوفو كيفاش نقشروه. نجيبو ان ريسيبيون، نجيبو موس، يا دو بريفيرونس نقشروه. اون فا كومونسي بالقارص. فوالا نوجدو القارص تاعنا باسكو معجون تاع بلوتو السفرجل يكحل بالخف، دونك نحكوه باش ما يكحلناش. نجيبو السفرجل تاعنا، انا نوريكم حبه كيفاش نقوها ونكمل نقيه. نعملو اونصومبل. وهاد القشور ولي بيبان ما نرموهمش، بيهم اللي نديرو لا جولي باسكو سي دو لا بيكتين هادوما. فوالا هو بليكونوم يجيكم شويه ساهل، ماشي كيما بالموس. فوالا لازم ما نغفلوش عليه سور بلاص، نروحو نحكوه بالقارص باسكو هو يسوكسيد تري فيت، يولي يكحل بالخف. فوالا نشوفو كيما هنا بالموس. فوالا جو بريفير نجيب كبير، هو يابس، هو عاصي بزاف. فوالا تري بيان. نجو لهنا نحولو هدايا راهو يابس، ساعفوه غير بالعقل. ساعفوه غير بشويه نحوهولو. نجي نحكو بالقارص. هنا ويلا غفلتو عليه غير شويه تلقاوه كحال. فوالا انا نكمل نقي هادوما كاملين، نقي كامل واش عندي ونجو نكملوه اونصومبل ان شاء الله. الوغ رانا ولينا من بعد ما قشرنا السفرجل تاعنا. فوالا نوريك درنا له القارص. يفو فريمون شغل كل شاك طرونش تقطعوها تمسحوها بالقارص، سينو اذا كحل لكم خلاص القارص السفرجل تاعكم راح فيه. انا نجيب هنايا بون دوكا نروح نفورو كيما نقولوا. اللي عنده لا كوكوت يفورو في لا كوكوت، اللي ما عندوش لا كوكوت يفورو في الكسكاس، يا اوكان سوسي. حنا البلوز امبورطون عندنا سي كو يطيب ا 100%. فوالا نقطعو هكا دي بتي مورسو. جوسكا بريزون السفرجل تاعنا راهو ساهل. فوالا جوسكا بريزون راهو ساهل، مازال ما بداش يوعر. دوك حنا كي طيب لتما اللي تبدا المرحله الصعبه كيما نقولوا، سي لو بلو ديفيسيل من بعد.
دوك واش درنا كامل سي ان تروك تري فاسيل اون فادير نقوه. هو شويه صعيب في التنقيه تاعو مي اون في اتونسيون نقوه بالعقل فوالا. انا دوك كي نحطو في لاكوكوط ما حش ياخذ لي بزاف وقت، انفيرون 5 مينوت يطيب زبده. واللي ما عندهاش طيبو في الكسكاس فوالا، في القدره والكسكاس. شوفوا انا عمرتو قراص. فوالا شوفوا الكسكاس تاعي اسكو يكفي هكا. كاينين اللي يغلوه، انا لا فاصون تاعي ما نغليهش، نفورو كي تغليه يرفد بزاف الماء. نعطيكم معايا هنايا هاوليك. دوك هنا في هاد لو مومون قبل ما نغلق لاكوكوط نجي ونعصر عليه عصره قارص. نغلق عليه انفيرون 5 مينوت. فوالا نغلق عليه انفيرون 5 مينوت كي يطيب نولو اونصومبل. فوالا السفرجل تاعنا راكم تشوفوا فيه راهو طايب تري بيان. هاوليك دوك انا نجي لهنا نجي نميكسيه سوا بلا مولينات ولا بالبغا ميكسور، كل واحد لي مايان دو بور ديالو. دونك انا نجي نميكسيه بالبغا ميكسور. فوالا البغا ميكسور تاعي. فوالا جيسبيغ راكم تشوفوا. كنا ما نميكسيوهش بالبغا ميكسور، كنا نميكسيوه بالرحيوه مانيوال. هذيك ثاني الفي لافير. انا نكمل نميكسيه هنايا ونجو ندوزنوه الله نوزنو كيله بكيله ونبداو الطياب المهمه الصعبه كيما هكا. الوغ من بعد ما رحينا السفرجل تاعنا نجو نوزنوه. فوالا on le met à 0. Voilà. نجو نوزنو كامله ما نخلو والو. فوالا هنا انا عندي 1 كيلو 300. دونك بور 1 كيلو 300 تاع لا بوري دو كوان تاع السفرجل مطحون، جو في فير 1 كيلو 300 تاع لو سكر. فوالا هنا كيما قلت لكم عندي 1 كيلو 300 نتاع لا بوري دو كوان. نجي هنا نحطها هنايا. فوالا فوالا 1 كيلو 300. نجي نرجع ا 0 وندير كانا 1 كيلو 300 نتاع السكر كريستاليزي.
هنا نزيد شويه. 1 كيلو 200 نزيد شويه. 1 كيلو. Voilà. Exactement ce que je voulais. Voilà. Ça veut dire اللي عندها ميزان هي دير توزن لو طون تاع لو بوا تاع لا بوري دو كوان، توزنها لو بوا اللي تعطيولها لا بوري دو كوان ديرو سكر. اللي ما عندهاش الميزان يا اوكان سوسي تاني دير غرفيه بغرفيه، دير هذه الا بلاتي تمسحها وتكيل بها السكر، تسمى كيما نقولوا طون بور طون. فوالا. دونك هنا نجي ندخل هاد السكر في لابوري دو كوان، وهنا تبدا المهمه الصعبه. كي نبداو نحطوه فوق النار بالك وبرك باسكو يترتق يطير. وهنايا نسيت ما قلت لكمش، هنا دو بريفيرونس سي يوتيليزيو الطنجره اللي تكون دقيقه، اللي تكون ما تلصقش اوسي باش تعاونكم. افون كانوا يديروها في طنجرات النحاسه اللي عنده سي ان بليزير. دوكا هنايا بمغرفه تاع الحطب ولا مغرفه تاع السيليكون تكون صحيحه اي لو طرافاي كومونس. نخلطو مليح لو سكر دوك. هنايا نروح نحطو فوق النار ونولو اونصامبل. فوالا رانا ولينا مرمرحيناه كيلناه كيله بكيله. دوكا نجو باش نطيبوه. وهنايا اللي المهمه شويه اللي صعبه. فوالا هنا نحطوه ا فو فور دو بريفيرونس، نديروه على نار ماشي هاديه باسكو قبل ما ديروا له نار هاديه تقدروا يحمر لكم كي يطيب. والمعجون باش يبان شباب، باش تعرفوا بلي جاكم شباب لازم يجيكم ماشي احمر. فوالا. وكاين من بعد هذوك سي دي غو، كاين اللي يحبوا يحمروا زياده، كاين. دوك هنا بور لانستون صافا. دوك تشوفوا كي يبدا ينبل، تشوفوا بلي لازم نديروا انغون باسكو يحرق. سورتو ما تحبسوش من التحريك. دوكا نجيب انايا ان جو سيترون نصفيه. فوالا. علاش قلت لكم دو بريفيرونس تكون الطنجره تاعكم ما تلصقش، تكون وتكون شويه دقيقه. دونك جوسكا بريزون الخدمه تاع الصحن ما بداتش. فوالا. سورتو ما تحبسوش، لاستيس تاعو سي ما تحبسوش من التحرك. فوالا. انا نقعد هنا نحرك، قاعد نحرك فيه حتى كي يبدا يتقال شويه ونولو ونقول لكم وقتاش تحبسوا التحرك وقتاش يكون واجد ان شاء الله. راكم تشوفوا هنايا جو سوي بروتيجي انغون، غير غطيو روحكم. فوالا باسكو واعر شويه كي يبدا يترتق هكذا
يلحق لهاد المرحله تاع الترتيق شويه جبدوا وجهكم برك بالكم. سي دو سكر اللي راهو السكر سخون، راكم تعرفوا السكر سخون، وهنا ما تحبسوش من التحرك. راكم تشوفوا جوسكا بريزون مازال ما وجدش، مالغري كو رانا نشوفوا فيه راه دقيق. هاد لو مومون لو كان لي يحبس في هاد لو مومون ما ينشفلوش. كاين اللي يشوفوها كتقيل يقولك خلاص راه وجد، هو مازال ما وجدش باسكو تحطو هكا في السنيوه ما ينشفش. تبعوا معايا دوك نقول لكم وقتاش لو مومون اللي نحبسو فيه ناخذ تاعنا. شفتوا علاش قلت لكم مليح تكون طنجره اللي ما تلصقش، طنجره اللي ما تلصقش تعاون شويه. هو بنين وكي تحطوه همه وشان بصح متعوب. فوالا وكيما يقولوا يحب للو يسهر له. نديرو خطرات الزمان هكذا يقعد لنا كامله لاني. هذا هو لو مومون تاعو نديروه ومن بعد نخبوه. اون بو لو كاع نقدروا نحطوه كيما نقولوا نخبوه حتى ل1 اني. كانوا يقولوا افون ميم واحد يجي على غيله ولا ميم ما يلقى حتى حاجه يلقى المعجون، ميم تسنيلو الخبز هكذاك تحمصيه وتحطي له فواره تاع معجون الدنيا وما فيها. يو فيل دو طون نديرو كامله لي كونفيتور لي تاع لي فروي لي كاملين. شاك سيزون نديرو لها لا كونفيتور تاعنا ونخبوها. فوالا كنت تشوفوا فيه كشاوي يطبطق. شوف هكذا راهو ثقيل يبان لكم مي مازال ما وجدش. il va vous prendre environ une demi-heure 40 minutes نتوما تحركوا. هاو طار عليا. راكم تشوفوا شوفوا كي ندير هكا هاو يولي رابيدمون دونك il n'est pas encore prêt. فوالا راكم تشوفوا شوفوا شحال ثقال هكا ومازال شويه اونفيرون مازالنا اونفيرون واحد 5 مينوت. شوفوا كاني ندير هكا راكم تشوفوا لو تخي هنايا يولي بالخف. جيسبر راكم تشوفوا شوف هاي تولي بالخف دونك مازال شويه لازم حتى يولي يقطع باش مازالش بزاف. هنا في هذا الانستون مازال لي نحرك انفيرون 5 مينوت. الكولور تاعو ما تبدلش بزاف. شوفوا قاعد انفيرون صفيفر اورانجي هكاك ماشي اورانج فونسي. دونك هنا اون بو دير كو المعجون تاعنا il a été réussi. شوف راكم تشوفوا دوكا هنايا جيسبر راكم تشوفوا. شوفوا شحال راهو يبطى باش يولي. راكم تشوفوا
هاد لو مومون اون بو دير كو المعجون تاعنا سي بون راهو طايب. راكو تشوفوا شوف ها كتسيو هكا. هادي ما تحبط على هادي. فوالا هنا نحبس نطفي النار تاعي. فوالا نحل باش ما ينساش. نجي نفرغو في البلاطو هكا سخون. هكا سخون نجي نفرغو في البلاطو تاعي. فوالا هنايا عندي سنيوه كيما راكم تشوفوا. سنيوه كاري. انا هاديه ترفد انفيرون 2 كيلو 1 كيلو 800. انا ما عنديش هاد القامه. دونك انا واش نجي ندير؟ جبت ان بتي كارطون هكذا باسكو العجون تاعنا يليق يجي عالي ما يجيش كيما نقولوا مصبط. او موان 2 سنتيمتر دو اوتور. 1 سنتيمتر et demi 2 سنتيمتر 1 سنتيمتر et demi وشويه 2 سنتيمتر يجي الله. فوالا نجي هنايا نفرغو. بسم الله. هنا سخون ما تقدروش تمسوه يحرق. فوالا نجيب الكالي. نجيب الكالي لاخر تاعي. فوالا باش ما يبوجيليش. تعرفوا ابوبري انا جاي انفيرون 1 كيلو 300 كيلو و300 على بات دو كوان. دونك شوفوا واش دارت لي كيلو و300 على بات. فوالا نليسيوه مليح من الفوق. هي نليسيوه مليح من الفوق مالغري كو ماشي هذا هو وتشو اللي راهو من تحت اللي فيه السيلوفان. فوالا شوفوا كي يكون طايب مليح 3 سوايع 4 سوايع يبدا ينشف. كي يكون شويه مخصوص شويه طياب تقدروا تروحوا حتى ل 24 اور باش ديموليوه. انا هنا ما نتقلقش نحطوه هكا نخليه بعقلي قدام داك ان شاء الله. Je vais le démouler, je vais le décorer. On va le décorer à l'ancienne. Comme نسيت ما قلت لكمش تقدروا ديروه في لي مول ان سيليكون. هذوك لي مول الحمورة اللي يتباعوا تقدروا ديروه تما. ابري فو ديمولي يجي شباب تاني. مي انا حبيت نديرو ا لونسيان. من بعد كي ينشف ان شاء الله نقطعو دي لوزونج كيما تاع زمان. فوالا راكو تشوفوا بلي تالمون طاب بيان طاب مليح. انا ديجا وبدا ينشف. جي دو مال باش نمشيه باسكو راهو بدا ينشف. فوالا هاوليك المعجون تاعنا راهو طاب راكو تشوفوا فيه. دوك انايا نغلق له هاد السيلوفان هكا. فوالا سورتو لي بور هادوما باش من بعد ما تخسروهمش. سيو عمروهم بيان هاد لي بور هكذا باش من بعد كي تقطعوهم ما تبقاوش فارغين ما تخسروا حتى حبه. فوالا انا راني حنخليه هكا نخليه ينشف
وغدا ان شاء الله نشوفوه اونصامبل، نقطعوه اونصامبل، اون فا لو ديكوري اونصامبل ونشوفوه في لاسيت دو بريزونطاسيون ا لونسيان اوسي. هيا غدا ان شاء الله. فوالا رانا ولينا مور ما المعجون تاعنا راه نشف. انايا البارح طليت عليه مور ما طيبته وفرشته، طليت عليه او بو دو 3 اور كان ناشف، مي ما حبيتش نقطعو، خليته ليله كامله. اليوم الصباح تاع غدا من داك راني حنقطعو معاكم. شوفوا راه ناشف، انا بديت نقطع فيه. فوالا فوالا نسقموه. شفتوا علاش قلت لكم لو كوتي سقموه مليح. شوفوا هذا كيفاش نجيب ناسيات. هاوليك انا جو بريفير نقطعو بهاد لامبورط بياس باش يجيني كاع يتك كامله قد فوالا. طراسيو برك ومن بعد قطعوه. بسم الله. هاوليك راكم تشوفوا الحبه تاعو كيفاش جات. دوك لي داروا في لي مولون سيليكون سي بلو فاسيل بور لو ديتاشي هكاك يجي، مي انا جي فولو نديرو ا لونسيان. شوفوا يا اخي قلت لكم دو بريفيرونس خلوه عالي. راكم تشوفوا فيه شحال عالي، واحد انفيرون 2 سنتيمتر هكذاك. سيو من تحت ما تحربشوهش باش يقعد هكا نات. نكملو نقطعو لا دوزيام رونجي لا تروازيام. صافا خرج لنا فيه بركه واش خرج لنا. انا نكمل نقطعو ونولي لكم ان شاء الله في صحن التقديم. شوفوه اونصامبل. رانا ولينا من بعد ما المعجون تاعنا، معجون السفرجل، معجون الطرف، معجون التباسه، لا بات دو بوين تاعنا وجدت نشفت. مور ما نشفت قطعناها ديكوريناها بلي موين دو بور. انا جوغي ايمي لو كان عندي عقيقشات كبيبرين هكا نرشق كل وحيده بها، مي ما كانوش ديسپونيبل عندي في الدار، دونك جو لي ديكوري بشويه جوز هكذا. راكو تشوفوا لا بات دو بوين تاعنا نشفت بالطبع، شدت روحها بيان. قطعناها عاليه الله الله environ 2 cm de hauteur، environ 2 cm de hauteur. راكو تشوفوا لا كولور تاعها كيفاش جات environ نقولوا ان جون اورانجي هكاك. سورتو ما طيبوهش بزاف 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 حتى يحمر، على خاطرش معجون التباسه الا حمر ما يجي، الا جا حمر ما يجيش شباب. و كيما نقولوا عليه كي يتحط في الطابله نعرفوه بلي طايب مليح اترافير سا كولور، لا كولور تاعو نعرفوه الا طاب بالطبع. دونك ما بقى لي غير نقول لكم سيوه vous allez être satisfaite. en plus de ça معجون التباسه ولا معجون الطرف كي يتحط فوق الطابله هما وشان. سي اون بات تاني لي سي اون بات دو فروي لي داين معانا حتى العام، تقعد حتى العام. نديروها كي يجي وقتها انفيرون فيفريي هكذاك مارس. دوك فيفريي لا فين فيفريي يتنقطع المعجون للسفرجل بلوتو. اسيي دو فير العوله تاع العام هكذا كي يجيكم الضيف على غيله ولا كي تحطوه شانو هما. سي ان بليزير. ما بقى لي غير نقول لكم بصحتكم وبصحتنا.